عندي 85 عام وراني جيت نفوت وراني فرحانة بكم. ربي يعاونهم ويحفظهم ان شاء الله. ولهنا للبلاد، ولهنا للبلاد، وربي يعاوننا. راني مريضه وراني نطلب من وليداتي يجوا كاع يفوتوا معنا، يديروا الواجب نتاعهم.